بسم الله الرحمن الرحيم الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. نكملو في ترانسفير تيرميك. الوغ اليوم عندنا ترانسفير دو شالور باغ كونديكسيون اون ريجيم بيرمانون. عندنا ميور رانا راسمينه هنايا ان دي يعني اوني ديمونسيونيل. عندنا المعلم من الصفر حتى للاو، هو ليبيسور كنا مسمينه ال في الريزومي اللي قبل. هذا ال راه اون فونكسيون دو اكس، يعني عندنا كي تكون ال تدي قيمه اكس يكون عندنا فلو شالور نسموه هذا اونتري نسموه كيو اكس، يعني فلو شالور عند ال ايغالا اكس. هذا في لونتري. في السورتي عندنا كي تدي ال قيمه اكس بلس دي اكس عندنا فلو سورتي اللي هو كيو اكس بلس دي اكس. عندنا الداخل لا شالور جينيري وعندنا لا شالور ستوكي. الوغ ليكواسيون دو شالور عندنا ربعه، عندنا تاع الكيو اكس والكيو جي وكيو اكس بلس دي اكس وكيو اس سي. الوغ كيو اكس هنا نحطو لوا دو فوري نورمال مي عند الاكس، يعني كي تكون ال هنايا تدي قيمه اكس. كيو اكس بلس دي اكس هي موان لامدا اس دي تي سور دي رون اكس عند قيمه اكس بلس دي اكس، يعني هذه ال تدي قيمه اكس بلس دي اكس. Qg هي la chaleur générée ou bien génération de chaleur autrement. Alors il y a Q point S dx. Q point il y a l'intensité de la source de chaleur par unité de volume. هذه l'intensité الوحدة تاعها Q point. وكاين واحد لي ريفيرونس تلقاو G point يعني généré ما كانش Q. alors الوحدة تاعها وات sur متر كوب. ودرنا في الريزومي اللي قبل هذا درنا كي جينيري هي كي بوين مضروبه في الفوليوم. هذا هو القانون. هنا الفوليوم رانا معوضينه باس دي اكس، يعني لا سورفاس والديبلاسمون هو الفوليوم. الوغ الفوليوم الوحده تاعو متر كوب، والجي قلنا الوحده تاعها وات سور متر كوب. تروح لنا المتر كوب مع المتر كوب تبقى لنا الوات هي لونيتي تاع لا شالور جينيري او بيان سورس générée de chaleur, source de chaleur. Alors QSC ولا نسموها l'énergie interne ولا la chaleur stockée اللي ستوكيها لو مير. alors القانون تاعها رو سي اس دي اكس دي رون تي سور دي رون اكس. قبل قلنا رو سي في يعني في عوضناه باس دي اكس. هنا عندنا فوليوم هو اس دي اكس، مي هذه وين؟ هذه كي تكون عندنا مونو ديمونسيونيل، يعني عندنا واش معناتها مونو ديمونسيونيل او بيان اوني ديمونسيونيل. في ليسباس عندنا ان سول ابسيس اللي هو اكس رانا ندرسو فيه، يعني الاكس والايغريك والزد غادي نزيدو نهضروا عليهم. هنا عندنا في البيلون دينيرجي ليكواسيون دو شالور كو اكس بلس كو جي ايغالا كو اكس بلس دي اكس بلس كو اس تي، يعني هذه في البيلون دينيرجي هذه اللي نديرو بها لا ديمونستراسيون تاع ليكواسيون دو شالور باغ كونديكسيون. alors هناني كاتبه Q entrée moins Q sortie باه نبين بلي QX هي l'entrée moins QX plus DX هي السورتي من الميور. alors نروح للكا الاول اللي هو مونوديمونسيونيل. ça veut dire suivant X. عندنا هنا باه نفهمو مونوديمونسيونيل نروح نفهمو تري ديمونسيونيل. alors هذا Q عندنا هنايا دلتا X ومنا لهنايا عندنا دلتا إيغريك، وهنا عندنا الارتفاع دلتا زد. عندنا كنا نرسمو الميور، هذا كامل الميور. الوغ هنايا ليبيسور عندنا من الزيرو للال ولا او. الوغ هذا الميور دينا منه إليمون، هذا الإليمون ندرسوه من إكس حتى لإكس بلس دي إكس. ألوغ هذا الإليمون كي ديناه 3D نسموه إليمون دو فوليوم، يعني فوليوم كامل اللي هو باغ إكزومبل مير دينا منه إليمون. هذا الإليمون سو فورم دان كوب. ألوغ عندو 3 ديمونسيون دلتا إكس دلتا إيغريك دلتا زد. عندنا كو اكس بلس دلتا اكس كو ايغريك بلس دلتا ايغريك، وهنايا كو زد بلس دلتا زد. الوغ هنايا لو سونس تاع الكو اكس راه يتغير بدلاله دلتا اكس، يعني راه من السورفاس هذه يمر من السورفاس هذه الاولى
يمر عبرها حتى لي سيرفاس هذه اللي منا. الوغ كنسمو هذه غوش وهذه دروات. هذا الكو اكس. الكو ايغريك راه من لا سيرفاس يمر من لا سيرفاس لافون حتى لا سيرفاس اريير، يعني هاد لا سيرفاس يمر منها و اون سورتي من لا سيرفاس اريير. الوغ هنا عندنا كو ايغريك بلس دلتا ايغريك. باه نفهموها درت هنايا 3 تاع لي كوب. عندنا الاول ندرسو تاع الاكس. الوغ وين تجي دلتا اكس؟ هذه دلتا اكس. شا قلنا دلتا اكس وين الكيو اكس تجي منا وتخرج منا. كنا نسمو هنايا هذا ا بي سي دي او اف جي اش. الوغ في الدلتا اكس يعني في الاكس شاهدنا لي سيرفاس اللي يكون فيهم. لي سيرفاس اللي يكون فيهم أنا قلنا ا دي او اش. هذه هي سيرفاس لونطري و سيرفاس سورتي اللي هي بي سي اف جي. هذه هي لونطري ومن عندنا السورتي، يعني الكيو اكس لونطري من لا سيرفاس ا دي او اش و سورتي من لا سيرفاس بي سي اف جي. الوغ هنايا باه نفهموها اللي قلنا نتخيلوا انه هذا الكيو اكس كيمر هذا الكوب نقسموه على دي سيرفاس هكا. هادو لي سيرفاس يمر منهم الكيو اكس حتى يخرج من لا سيرفاس بي سي اف جي، يعني يكون التغير تاعو كيو اكس على دلتا اكس، يعني يفوت من السيرفاس الاولى السيرفاس زوج السيرفاس ثلاثة حتى يخرج من لا سيرفاس بي سي اف جي. الوغ هنايا شا عندنا التغير تاع الدلتا اكس. نروحو للايغريك. الايغريك عندنا من هذه لا سيرفاس. الوغ هنايا ثاني نسموهم ا بي سي دي او اف جي اش. الوغ الكيو ايغريك اللي هو هذا هنايا يكون عندنا الدلتا ايغريك انتري يكون لا سيرفاس ا دي سي بي، يعني لا سيرفاس اس تاع ا بي سي دي. هذا في لونتري. الوغ السورتي وين؟ اس تاع السورتي اللي هي او اف جي اش. او اف جي اش هذه تاع السورتي. الوغ السورتي وين يكون؟ او اف جي اش، يعني من هاد لا سيرفاس من ا بي سي دي والسورتي تاعو يكون من او اف جي اش. الوغ هنايا التغير يكون عن طريق دلتا ايغريك. هنا كان عندنا دلتا اكس يعني لي سيرفاس يكونوا في الدلتا اكس، هنا لي سيرفاس يكونوا في دلتا ايغريك، يعني عندنا هنايا السيرفاس الاماميه والخلفيه. الوغ كنا نرسمو سيرفاس اللي تجي في الوسط باغ اكزومبل تجي هنايا، هذه هي السيرفاس الاولى، تجي وراها سيرفاس واحده اخرى، نديرو الثالثه تجي سيرفاس واحده اخرى هنايا اكسيتيرا. الوغ لو سونس تاعو يكون من لا سيرفاس ا بي سي دي والسورتي من لا سيرفاس او اف جي اش. الوغ هنايا هاد لي سيرفاس بدلو عندنا الدلتا ايغريك، يعني عندنا هنايا كو ايغريك وهنايا كو ايغريك بلس دي ايغريك، يعني هنا باغ اكزومبل عندنا الايغريك وهنايا عندنا الايغريك بلس دي ايغريك ou bien دلتا ايغريك. عندنا كو ايغريك بلس دلتا ايغريك. نروحو للزد. زد قلنا دلتا زد هي الارتفاع. الوغ نسموهم ا بي سي دي. هنا عندنا او اف جي والاش. لو سونس تاع الكيو زد كان من لا سيرفاس هذه، يعني لونطري منا والسورتي منا. هنا عندنا كيو زد بلس دي زد بيان دلتا زد، وهنا عندنا الكيو
زد. الوغ هنايا لي سيرفاس اللي فات منهم هي اس لا سيرفاس انفيريور ا بي جي اش جي اش. الوغ هذه لونطري وهنايا السورتي كانت من دي سي او اف دي سي اف او دي سي اف او. هذه السورتي. دونك انا على هنايا دلتا زد كنروحو نديرو لي سيرفاس ترجع، يعني التغير تاع السيرفاس يكون منا. يعني هنايا كاين نفهمو ترانسفير دو شالور، هاد ليليمون دو فوليوم كي شغل باه نفهمو نديرو له تشريح تاع لي سيرفاس، يعني سو فورم دي كوش. يعني عندنا الكوش الاولى والزوجه والثالثه اللي مر منهم الفلو دو شالور. الوغ هنايا عندنا دلتا زد. الوغ لي سيرفاس يجو هكا. جو بونس ما كانش بروف يفهم هكا، لانه ترانسفير دو شالور كون ما تجسدهاش في الواقع ما تقدرش تفهمها. الوغ هنايا كو زد يمر من ا بي جي اش، يعني السيرفاس التحتانيه، والسيرفاس الفوقانيه هي دي سي اف او، يعني لونطري منا والسورتي منا. هنا شا عندنا الفلو تغير بالدلتا زد، كان من لا سيرفاس انفيريور حتى لا سيرفاس سوبيريور. كيما هكا رانا هذا الكيب كامل جمعنا فيه هذو ثلاثه، يعني عندنا الدلتا اكس والدلتا ايغريك والدلتا زد درناهم في كيب واحد. دونك هذا الكيب هنا كيو اكس رانا فهمنا نتخيلوها دي سيرفاس هنايا عن طريق الدلتا اكس والدلتا ايغريك. ثاني كاين دي سيرفاس يجو هنايا والدلتا زد دي سيرفاس يكونوا من تحت للفوق. كيما هكا رانا نفهمو ليكواسيون دو شالور عندنا هنايا في 3 دي، يعني 3 ديمونسيونيل اللي هما الاكس والايغريك والزد. هذو لي 3 فوليوم اليمون دو فوليوم كون نفهمهم صاي فهمت هذا الكيوب نطق نحل ندير ديمونستراسيون تاع ليكواسيون دو شالور اون ريجيم بيرمانون 3 دي. نروح نكمل. ديجا هنايا ورقه خارجيه باه ندير ديمونستراسيون. الوغ هنايا في الكال الاول شا عندنا اوني ديمونسيونيل. الوغ في الاوني ديمونسيونيل عندنا ان دي هنايا في لابسيس اكس. نروح نحطو ليكواسيون دو شالور في البيلون دينيرجي كما هي كو اكس بلس كو جي جي والاكس هنا راهم ديزانديس ايغال كو اكس بلس دي اكس بلس كو اس تي. الوغ هنايا نروح نردو هذه منا ترجع كو اكس موان كو اكس بلس دي اكس بلس كو جي ايغال كو اس تي. نروح نديرو سبستراكسيون نعوضو فيهم هادو. الوغ كو اكس تبقى كيما هي، هادو ما نخربوش فيهم نخليهم كيما هما كو اكس موان كو اكس بلس دي اكس بلس كو جي نعوضوها بالقيمه تاعها اللي هي كو بوين فوا اس دي اكس. دي اكس هنايا نديروها دلتا اكس ديريكت. الوغ عندنا كو اس دي اكس ايغال كو لينيرجي ستوكي رو سي هنايا اس دلتا اكس دي رون تي سور دي رون تي مينيسكول. الوغ هنا هاد الغولاسيون نروحو نعوض نقسموها على اس دي اكس، يعني ديفيزي با اس دي اكس، يعني نتخلصو من اس دي اكس. ترجع لنا ان سور اس دلتا اكس نخلوها هنايا كو اكس غادي نسحقو نعرفو كيفاش نخلوها هنايا باش نديرو بها كو اكس بلس دي اكس بلس كو بوين. مادام عاود قسمنا على اس دي اكس دلتا اكس الوغ هذه تروح تبقى لنا غير كو بوين، وهنا هذه تروح تبقى لنا غير رو سي دي رون تي سور دي رون تي مينيسكول ايغال رو سي دي رون تي سور دي رون تي. الوغ هنا كون نخرجو الموان نديروها هنا. الوغ هادو يتعكسو، هذه ترجع موان هذه ترجع بلس.
moins 1 sur S هنايا que x plus dx moins que x قسيم delta x plus que point égale rho c diront t sur diront t minuscule. هنا هذه كنا ندخلو الموا ترجع que x plus dx بالموا والموا في الموا يرجع بلس يعني ما درنا والو. الوغ هنايا نروح نحسبو لا ليميت تاع هذه عند دلتا x اون فيغا زيرو. الوغ هنا باه نتخلصو من كو اكس بلس دي اكس ترجع لا ليميت عند الاكس تؤول الى الصفر عندنا كو اكس بلس دي اكس موان كو اكس سور دلتا اكس. هذه تروح تبقى لنا. الوغ هنايا نتخلصو ترجع لنا ديرون كو اللي هي كو اكس مقسمه على ديرون اكس. كنا نعوضو كو اكس بالقيمه تاعها تاع الوات فوري شو ترجع ديرون عندنا موان لامدا اس ديرون تي سور ديرون اكس. الوات فوري نحطو هنايا سور ديرون اكس يعني هذه تبقى كو اكس نعوضها بالقيمه تاعها هذه هي. هذه نسموها الدو وهذه ليكواسيون نسموها ان. alors on remplace 2 dans l'équation 1. هذه نعوضها هنا ترجع moins 1 sur s هذه كاملة. alors هذه كاملة تعوض تزيد القيمة ديرون sur ديرون x moins lambda s ديرون t sur ديرون x قوس plus que point égale rho c ديرون t sur ديرون t. هنا الموا تروح مع الموا والاس تروح مع الاس. alors ترجع ديرون sur ديرون x lambda ديرون t sur ديرون x قوس plus que point égale rho c ديرون t sur ديرون t. لامدا كي تكون كونستون نبغيو نخرجوها من لا ديريفي. الوغ وين تكون لامدا كونستون كاين دي ماتيريو نقولوا لهم ايزوتروب. تكون لامدا ايكالا كونستون الوغ هنا عندنا ميليو ايزوتروب. وين تا الميليو ما يكونش ايزوتروب يعني لامدا تاعو تكون متبدله يكون عندنا باغ اكزومبل كاين واحد لي ماتيريو كاين بوليمر فيبر دو بوا هادو لي ماتيريو يدرسوهم الشيميست هادوك. الوغ هنا عندنا هادوك لي ماتيريو الكونديكتيفيتي تاعهم ما تكونش كونستون. الوغ لا تمبيراتور تكون موزعه ما تكونش كونستون. لا تمبيراتور تاعهم كي تتوزع ما تكونش كونستون كاين جهه فيها تمبيراتور كبيره جهه تمبيراتور صغيره. الوغ لا الكونديكتيفيتي تاعهم ما تكونش كونستون. هذه داخله في التركيبه تاع الماتيريو. الوغ هنايا نفترضوا بلي كو كونستون الوغ ايزوتروب عندنا ميليو ايزوتروب. كي ندو لامدا كونستون نطيقو نخرجوها من لا ديريفي ترجع لامدا ديرون sur ديرون x ديرون t sur ديرون x plus que point égale rho c ديرون t sur ديرون t. هنايا divisé sur لامدا نقسمو على لامدا ترجع لنا ديرون sur ديرون x قوس ديرون t sur ديرون x plus هنا كي قسمنا على لامدا تروح هنا تبقى لنا لامدا ترجع كو بوان تقسيم لامدا إيكالا رو سي تقسيم لامدا ديرون تي سور ديرون تي لو طون. هذه نقدرو نكتبوها من الشكل ديرون تي او كاري ديرون اكس او كاري يعني دوبل ديريفي. هذه لا ديريفي بارسيال. نزيدو لها ديريفي واحده اخرى ترجع ديرون تي او كاري ديرون اكس او كاري يعني هذه كامله او كاري وهذه او كاري ماشي التاء اللي راها او كاري. الوغ ترجع لنا من الشكل كو بوان تقسيم لامدا ايكالا رو سي سور لامدا ديرون تي تقسيم ديرون تي لو طون. كاين واحد الكوفيسيون نسموه الفا هذا ديفوزيون
thermique. هذا ألفا égal lambda sur رو سي. يعني نحسبو نديرو لا كوندكتيفيتي تيرميك تقسيم لا ماس فوليميك فوا لا شالور سبيسيفيك هو ألفا. هذا ألفا هذه ما نخلوهاش هاك ترجع ديرون تي كاري سور ديرون إكس كاري بلس كو بوان سور لامدا إيكال هذه هي لامدا سور رو سي، وهنا عندنا رو سي تقسيم لامدا. ألوغ هذه هي لانفيرس تاع الألفا. ان سور ألفا اللي اسمها ديفيزيون تيرميك، كاين واحد لي زيكزومبل نلقاهم فيها ديرون تي سور ديرون تي. ألوغ هنايا كملنا ليكواسيون دو شالور ترانسفير دو شالور تاع كوندكسيون في الريجيم بارمان. هذه هي ليكواسيون 1، يعني درنا لها لا ديمونستراسيون. حصلنا على ديرون تي كاري ديرون إكس كاري بلس كو بوان سور لامدا إيكال 1 سور ألفا رو ديرون تي سور ديرون تي مينيسكول. هذه équation de chaleur par conduction في الأوني ديمونسيونيل. هذه وين؟ في الأوني ديمونسيونيل. هنايا في الأوني ديمونسيونيل يعني رانا في الان دي ماشي 3 دي. 3 دي غادي نشوفو الإكس والإكغيك والزد. نعوض هذه هنايا رجع ديرون تي كاري سور ديرون إكس كاري بلس que point sur lambda égale 1 sur alpha diron t sur diron t le temps. هنايا هذه هي l'équation de chaleur monodimensionnelle. alors نروحو tridimensionnelle donc suivant x y z يعني même démonstration mais غادي نستخدمو delta x و delta y و delta z. هاد l'équation ما نخليوهاش هكا. عندنا واحد les conditions تكون عندنا son chaleur يعني source de chaleur. هنايا source ما كانش source de chaleur. هذه الكي بوان تروح ما كانش لا chaleur générée ما كانش source de chaleur. alors شا ترجع l'équation ترجع ديرون au carré t sur diron x carré égale 1 sur alpha diron t sur diron t minuscule. هذه الأولى. الزوجة اش عندنا؟ كيكون عندنا ريجيم بارمانون. في الترانسفير دو شالور في لي ريجيم عندنا بارمانون تكون لا تمبيراتور نو ديبوند با بار لو طون. يعني هذه ديرون تي تروح يعني الفارياسيون تاع التمبيراتور ما تبدلناش بلو طون. يعني هذه تروح اش تبقى لنا؟ ما كانش شالور ستوكي ما كانش انرجي ستوكي. الوغ اش ترجع؟ كنت تروح لنا هذه من ليكواسيون ترجع لنا ديرون تي سور ديرون اكس هنا كاري كاري بلس كو بوان سور لامدا ايغالا زيرو. هذه وين تا؟ هذه في الريجيم بارمانون. يعني هنا شنو ندرسو؟ رانا ندرسو ترانسفير دو شالور بار كوندكسيون اون ريجيم بارمان يعني ماشي ستاسيونير. في الاول درنا ديمونستراسيون على كي كانت عندنا لا شالور ستوكي مي دوكا نانولي هذيك ستوكي. اش تبقى لنا؟ عندنا سون د شالور سورس يعني ما كانش سورس د شالور تروح لنا الكي بوان. اذا عطاونا ريجيم بارمانون في ليكزو ما عندناش معناتها لا فارياسيون تاع التمبيراتور بارابور لو طون. دونك كون نجمعوا عندنا الكا تكون فيه سون د شالور يعني سون سورس د شالور ويكون عندنا ريجيم بارمانون يعني فيه زوج. اش ترجع؟ تروح لنا لا شالور جينيرال وتروح لنا لا شالور ستوكي. اش تبقى لنا؟ تبقى لنا ليكواسيون دو شالور دو ترانسفير دو شالور. هذه وين؟ هذه في الكاتا ان ديمونسيونيل يعني ديرون تي كاري سور ديرون إكس كاري إيغالا زيرو. يعني هذه راحت لنا بالزيرو وهذه راحت لنا بالزيرو بقات لنا غير هذه في ليكواسيون دو شالور ان دي ما نخلوهاش هكا. هذه تي نجبدوها اون فونكسيون دو إكس. دونك كي نجبدوها اون فونكسيون دو إكس في ليكزو غادي يقول لنا دوني لا ديستريبيسيون دو تمبيراتور يعني تي اون فونكسيون دو إكس شا هي؟ هنا عندنا لا ديريفي
الوغ كي هنايا نجبدو تي من لا ديريفي واش معناتها نديرو لها لانتيغرال. دونك نروحو نديرو لانتيغرال، عندنا ديرون تي عندنا ديرون تي كاري سور ديرون اكس كاري ايكالا زيرو. هنايا كون نديرو لانتيغرال هذه كانت من الشكل ديرون سور ديرون اكس ديرون تي سور ديرون اكس، كانت قبل هاك ورجعناها هاك. ونقدروا ثاني نكتبوها من الشكل ديرون تي سور ديرون اكس ديرون اكس هنا كاري، يعني ما بدلنا والو. الوغ هذه كنروحو نديرو لها لانتيغرال، ترجع انتيغرال بارابور ا اكس ديرون سور ديرون اكس ديرون تي سور ديرون اكس. هذه عند دي اكس هنايا راها ايكالا زيرو ما ننساوش. الوغ ايكالا زيرو كي درت لانتيغرال منا، الوغ في هذا الطرف ثاني ندير لانتيغرال زيرو بارابور ا دي اكس. هنا لانتيغرال تروح مع ديريفي، هذه ديريفي بارسيال تبقى لنا دي تي سور ديرون تي سور ديرون اكس ايكال لانتيغرال تاع الزيرو. شي حاجه اللي نديرو لها المشتقه تاعها تعطينا زيرو، هي كونستون، يعني لانتيغرال تاع الزيرو هو كونستون، هذا الكونستون سموه سي. الوغ ديرون تاع لانتيغرال تاع الزيرو بارابور ا اكس يعطينا سي، هذا هو لانتيغرال الاول. الوغ هذه كون نروحو نزيدو نديرو لها لانتيغرال بارابور ا دي اكس، ترجع انتيغرال ديرون تي سور ديرون اكس دي اكس ايكال لانتيغرال تاع سي دي اكس. دونك لانتيغرال هنايا هذه لانتيغرال تاع تي ديرون تي بارابور ا ديرون اكس، الوغ هنا ترجع تي دو اكس. لانتيغرال تاع سي اللي هو كونستون، هنا قلنا لانتيغرال تاع الزيرو هو كونستون، ولانتيغرال تاع الكونستون هو سي فوا اكس. هنا راها اون فونكسيون اكس، يعني الكونستون ضربه في الفاريابل اللي عندنا، مي هنايا بلس كونستون واحد اخر. الوغ كي عندنا كونستون واحد اخر هذه نسموها سي 1 سي 2. Alors la distribution de température تعطينا هاد l'équation T2x égale C1x plus C2. C1 و C2 هما دي كونستون نجبدوهم من لي كونديسيون او ليميت. alors هنايا كنا نعاودو نرجعو باش نشوفو وحنا لنا متأكدين منها ولا لا. alors هذه كنا نديرو لها الاشتقاق C1x plus C2، هذه كنا نديرو لها المشتقة الأولى ترجع C1x ترجع C1 اللي هي هاي وين سي، والكونستون هذا كنا نزيدو نديرو له المشتقة ترجع لا ديريفي سي مشتقة الثابت هو الصفر، يعني ما درنا والو. هنا كي نجيو منا درنا لانتيغرال كون نعاود نرجع نتأكد نلقى روحي داير لا ديريفي. alors T2x égale C1x plus C2، كاين واحد لي ريفيرونس تلقاهم كاتبين AX plus B. T2 de x en fonction de x هي ax plus b. قلنا ال a و ال b هما دي كونستون نجبدوهم لي كونديسيون اون ليميت. غادي نشوفو دي زيكزو كيفاش نجبدو ال a و ال b. alors la distribution كيقولك دوني la distribution de température شندي ندي l'équation de chaleur يكون محقق فيها centre source de chaleur و régime permanent. هادو كيعطيهم لي في ليكزون ندير la distribution de température ندي l'équation de chaleur مع هاد لي كونديسيون زوج نديرو لها لانتيغرال دوبل انتيغرال نتحصل على معادله اللي هي T de x égale ax plus b. alors la distribution de température Tx égale ax plus b ou bien C1x plus C2. alors نروحو tridimensionnel suivant x y z. même démonstration. alors K2 tridimensionnel. الأول درنا monodimensionnel. alors tridimensionnel يكون عنده x y z. alors هنايا ميم شوز عندنا l'équation de chaleur، هنا عندنا qx مي هنا في هاد لو كا عندنا x و y و z، يعني Qx égale moins lambda
ما نسموش هنايا اس باسكو ماهيش سيرفاس وحده، نسموها ا اكس. هي نفس السيرفاس بصح متبدله في الاكس والايغريك متبدله. الوغ هنا عندنا الاكس نسموها ا اكس ou bien اس اكس. ديرون تي سور ديرون اكس عند الاكس. وعندنا كو اكس بلس تي اكس هي موان لامدا ا اكس ديرون تي سور ديرون اكس اكس بلس تي اكس. وعندنا هادوك تاع كو اكس، عندنا كو ايغريك ايغال موان لامدا ا ايغريك ديرون تي سور ديرون ايغريك عند الايغريك كو ايغريك بلس تي ايغريك ايغال موان لامدا ا ايغريك. ايغريك هنا انديس يعني صغير نكتبوه، ديرون تي سور ديرون ايغريك عند الايغريك بلس تي ايغريك. هادو تاع الايغريك. وعندنا تاع الزد كو زد ايغال موان لامدا ا زد ديرون تي سور ديرون اكس اي. باردون هنايا ماشي هنايا الايغريك، الوغ هنايا اكس ترجع زد. الوغ هنايا عند الزد كون تشوفوا واش تبدل هنايا بارابور ا اكس، هنا بارابور ا ايغريك، وهنا بارابور ا زد. الوغ موان لامدا ا زد ديرون تي سور ديرون زد عند زد بلس تي زد. هذه كو زد بلس تي زد. هذا هو لو فلو. الكو جينيري هي كو بوان. هنايا لو فوليوم ماهوش اس دي اكس، يعني هنايا لو فوليوم راه ا اكس و ا ايغريك و ا زد، يعني نديرو دلتا اكس دلتا ايغريك دلتا زد. هذا هو لو فوليوم كيما كنا نديرو في الكوب مساحة القاعدة في الارتفاع. القاعدة اش عندنا دلتا اكس و دلتا ايغريك. هذاك الكوب اش عندنا دلتا اكس في الدلتا ايغريك تعطينا المساحة التحتانية، نزيدو نضربوه في دلتا زد. هو الفوليوم تاع هذا الكوب اللي هذا اسمه إليمون دو فوليوم. الوغ هنايا الفوليوم دلتا اكس فوا دلتا ايغريك فوا دلتا زد. هذه كو جينيري يعني لا شالور جينيري. الوغ كو ستوكي عندنا رو سي في. هنايا الفي شغل نعوضوها دلتا اكس دلتا ايغريك دلتا زد ديرون تي سور ديرون تي. الوغ نروحو نديرو بيلون دينيرجي. نديرو هذه ليكواسيون بصح ندخلو فيها الايغريك و زد. الوغ شترجع كو اكس بلس كو ايغريك بلس كو زد بلس كو جي égal que x plus dx plus que y plus dy plus que z plus dz plus que st la chaleur stockée. نروحو هادو نديهم لنا يعني ميم ديمونستراسيون كيما ان ديمونسيونيل. جا que x plus que y بلس كو زد راني ندير بالتفصيل ممل ما نختصرش باه تفهموا. موان كو اكس بلس دي اكس موان هادو راهم بلس يروحو يرجعو من موان كو ايغريك بلس دي ايغريك موان كو زد بلس دي زد ايغالا كو اس تي. الوغ هنايا هادي كل وحده نديها عند الاكس والايغريك والزد ونديرهم بين قوسين. ترجع كو اكس موان كو اكس بلس دي اكس بنبينو هادو راهم مع بعض بلس قوس كو ايغريك بلس كو ايغريك بلس دي ايغريك قوس هنايا موان ماشي بلس قوس كو زد موان كو زد بلس دي زد plus que généré égale à que stocké. Alors كيما هكا نروح ندير سبستراكسيون
هادو زوج نعوضهم هنايا كو إكس موان كو إكس بلس دي إكس قوس بلس كو إيكغيك موان كو إيكغيك بلس دي إيكغيك بلس كو زد موان كو زد بلس دي زد. هذه نعوضها بالقيمة تاعها بلس كو بوان دلتا إكس دلتا إيكغيك دلتا زد إيكال رو سي دلتا إكس delta y delta z durant durant t le temps. alors كيما هكا هنا واش ندير ميم ميثود نقسم على دلتا x دلتا y دلتا z. alors diviser هنايا sur دلتا x دلتا y و دلتا z. ترجع الوغ هنا كي نقسم على دلتا اكس و دلتا اي و دلتا زد ندير واحد باه نتخلصو منها في لا ليميت دلتا ايغريك دلتا زد و دلتا اكس نديرها تحت هذه وهنا ندير دلتا ايغريك تحت هذه يعني في المقام وهنايا ندير دلتا زد تحت هذه. الوغ هنا ترجع كو اكس موان كو اكس بلس دي اكس سور دلتا اكس بلس 1 sur دلتا. هنا شا عندنا إيغريك شو تبقى لنا الإكس و زد ندير هنا دلتا إكس دلتا زد فوا كو إيغريك موان كو إيغريك بلس دي إيغريك تقسيم دلتا إيغريك كمل بلس 1 sur هنا عندنا زد شا يبقى الإكس و الإيغريك نحط هنايا دلتا إكس دلتا إيغريك que z moins que z plus dz sur delta z mais plus هذه وهذه plus هنايا هذه هنا كو بوان هذه قسمناها على x و y و z راح تبقى لنا كو بوان ايغال هذه نقسموها ثاني x y تعطينا رو سي هذه تكملة تاعها هنايا. alors رو سي durant t sur durant t كيما هكا. هذه هي ليكواسيون نسميها واحد. نروح نحسب لا ليميت تاع هذه ولا ليميت تاع هذه ولا ليميت تاع هذه ونعوض ونشوف على واش تحصلت. alors لا ليميت عند دلتا x on verra 0 qx moins qx plus dx sur دلتا x شو تعطينا؟ هنا هذيك تروح شو تعطينا ديرون سور ديرون اكس ديرون كو اكس سور ديرون اكس. باردون هذه مكاش ديرون اكس سور ديرون اكس. هذه الكو اكس راها عندنا نروح نعوضها ترجع ديرون سور ديرون اكس قوس موان لامدا ا اكس ديرون تي سور ديرون اكس. deuxième limite delta y on verra 0 هنا عندنا delta y. alors qy moins qy plus dy sur delta y تعطينا ديرون qy sur ديرون y. qy نعوضها بالقيمة تاعها. alors هنا ترجع Diront sur diront y moins lambda ay diront t sur diront y. Troisième, la limite delta z ira 0 que z moins que z plus dz sur delta z égale à diront que z sur diront z égale diront sur diront z moins lambda az diront t sur diront z. هادو اللي لقيتهم نعوضهم هنايا ونشوف النتيجة اللي نتحصل عليها. alors شا ترجع لنا 1 sur delta y delta z اللي هي هذه يعني
هادو نسموهم هنايا 1 و 2 و 3. شنديرو نغومبلاسي 1 و 2 3 في ليكواسيون هذه 1. الوغ الاولى نغومبلاسيها اللي هي هذه نغومبلاسيها هنايا. ترجع قوس تيرون سور تيرون x موان لامدا ax indice تيرون t sur تيرون x سيرجع plus 1 sur delta x delta z قوس تيرون sur تيرون y moins lambda ay indice تيرون t sur تيرون x plus 1 sur هناش عندنا x و y delta x delta y تيرون sur تيرون z قوس moins lambda az تيرون t sur تيرون z plus هذه plus que point تبقى كيما هي إيكالا رو سي تيرون تي سور تيرون تي لو طون. الوغ هذه نروح نبسطها. فون هذه كي نروح نبسطها عندنا الأ إكس إلا كنت نخلص من الأ إكس والأ إيكغيك والأ زد. هنا عندنا أ إكس إيكال دلتا إيكغيك فوا دلتا زد. دوك نفهمكم فيها أ إيكغيك إيكال دلتا إكس في دلتا زد والأ زد إيكال دلتا إيكغيك فوا دلتا إكس. هادو هما لا زون تاع ليليمون دو فوليوم. لاش عندنا كي رحنا في الإكس درنا هذا الكيوب. الوغ هذا الكيوب سورفاس اونطري هي ا دي او اش. هذه لا سورفاس كنحسبوا لها هذه لا سورفاس كنحسبوا لها المساحه تاعها. لا سورفاس شاهي هي هذه هي نفسها دلتا إيكغيك منا لهنا وهذه هي دلتا زد. الوغ هذا هو نفسه هذا دلتا زد ضرب الدلتا إيكغيك. هنا دلتا اكس خاطي ما كانش. الوغ وهنايا هذه لا سورفاس اللي مر من هذا كيو اكس شنو نسموها؟ نسموها ا اكس. يعني هذه المساحه نسموها ا اكس. ا اكس شا تساوي هي دلتا إيكغيك اللي هي هذه في الدلتا زد تعطينا هذه المساحه. ا اكس ايكال دلتا إيكغيك فوا دلتا زد. نفس الشيء ا إيكغيك. ا إيكغيك قلنا هي هذه المساحه. ا إيكغيك شا عندنا منا دلتا اكس ومنا عندنا دلتا زد. الوغ ا اكس ا إيكغيك ايكال دلتا اكس فوا دلتا زد. يعني نحسبها نورمال. الوغ والأ زد هي اللي مر منها لو فلو. أ زد هي المساحة أ بي جي اش. هاد المساحة كيفاش نحسبها؟ عندنا هنايا دلتا اكس وعندنا هنايا دلتا إيكغيك. الوغ أ زد شاهي دلتا إيكغيك ضرب دلتا اكس نلقى أ زد. هذو نسموهم لي زون تاع لي ليمون دو فوليوم اللي درسناه. الوغ هادو كنروح نعوضهم هنايا. ا اكس نعوضها بقيمه دلتا إيكغيك ودلتا زد وهي كونستون. كي تخرج من لا ديريفي شا ترجع؟ هنا إيكغيك و زد هما كونستون خاطر هنا لا ديريفي بارابور ا اكس. كون كانت هنايا اكس يعني دلتا اكس دلتا زد اكزومبل ما كاش منه. يعني دلتا اكس ما تروحش ما تخرج تبقى هنايا. الوغ مادام راه هاد لا ديريفي بارابور ا اكس وعندنا دلتا إيكغيك دلتا زد اللي هي ا اكس هنايا شنديرو تروح مع بعضها تخرج من لا ديريفي ترجع هنايا دلتا اكس دلتا إيكغيك تروح مع بعضها ترجع لنا العبارة من الشكل هذه تيرون سور تيرون اكس قوس موان لامدا. الموا هنايا غلطنا ما خرجناهاش من هذه كيما هكا تما مشكله. هذه الموا هنايا خرجوها ترجع هذه بلس هذه مو هذه بلس هذه مو هذه بلس هذه مو باه نتخلصوا منها. الوغ هذه بلس وهذه هنا موا بلس موا بلس موا كيما درنا في الميثود تاع الكال الاول.
كون ما خرجناش الموا تبقى لنا هنايا الموا. الوغ هنايا هذه ترجع بلس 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 حتى في لا ليميت ترجع لنا كو اكس بلس دي اكس موان كو اكس بلس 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 موان موان. هنايا تبقى كيما هي. الوغ هنايا الموا كامل تروح، بقالنا لامدا ا اكس قلنا نعوضوها ا y نفس الشيء تيرون تي سور تيرون اكس بلس دلتا اكس دلتا زد. كي نعوضو ا y بدلتا اكس دلتا زد الوغ تخرج من لا ديريفي تروح مع بعضها ترجع تيرون سور تيرون y لامدا تيرون تي سور تيرون y نفس الشيء تاع دلتا زد بلس تيرون سور تيرون زد لامدا تيرون تي سور تيرون زد plus que point égale rho c تيرون t sur تيرون t. هنايا لامدا مادام لو ميليو ايزونتروب الوغ عندنا لامدا كونستان اللي هي لامدا تاع الاكس ايغال لامدا تاع الاي ايغال لامدا تاع الزد. هنا قلنا الميليو ايزونتروب يعني لامدا تكون كونستان. هضرناها في الديمونستراسيون تاع الكا الاول. لو كي تخرج هنايا لامدا ونديرو لها ديفيزي بار لامدا لامدا ترجع ديرون سور ديرون اكس ديرون تي سور ديرون اكس. لامدا تخرج من لا ديريفي ونقسمو عليها بلس ديرون سور ديرون y ديرون تي سور ديرون y بلس ديرون سور ديرون زد ديرون تي سور ديرون زد صح بلس كو بوان تقسيم لامدا ما ننساش راني ديفيزيس بار لامدا ايغال رو سي سور لامدا ديرون تي سور ديرون تي. هذه نكتبها من الشكل كاري ديرون تي سور ديرون اكس كاري بلس ديرون تي كاري سور ديرون y كاري بلس ديرون تي كاري سور ديرون زد كاري et plus que point sur lambda égale 1 sur alpha. قلنا الفا هي المقلوب تاع هذه ديرون تي سور ديرون تي كيما هكا. هذه هي ليكواسيون دو اللي جبدناها ديمونستراسيون تاع لا كونديكسيون ليكواسيون دو شالور باغ كونديكسيون في الريجيم بارمانون. دوك نهضروا على الريجيم بارمانون. الوغ في الريجيم بارمانون ريجيم بارمانون هنا هذه المعادله قلنا في الريجيم بارمانون هذه تروح بالزيرو يعني لا ديفيرونس تاع التمبيراتور ما تكونش بارابور لو طون. الوغ هذه كي تروح بالزيرو تبقى لنا هذه نكتبوها كيما هي ديرون تي كاري سور ديرون اكس كاري بلس ديرون تي كاري سور ديرون y كاري بلس ديرون تي كاري سور ديرون z كاري بلس كو بوان سور لامدا ايغالا زيرو. هادي وين في الكا تاع الريجيم بارمانون. عندنا في الكا تاع الريجيم با د سورس دو شالور. الوغ هنا نكتبو ديرون تي سور ديرون تي راها في الصفر. هنايا عندنا الكو بوان تروح للصفر كو جي يعني جينيري ديرون تي كاري سور ديرون اكس كاري بلس ديرون تي كاري سور ديرون y كاري بلس ديرون تي كاري سور ديرون زد كاري ايكال رو سي ديرون تي سور ديرون تي. يعني هذه تبقى هذه صح روسي هنا قلنا راها 1 سور الفا مكاش روسي 1 سور الفا الفا ديفيزيون تيرميك. الوغ هذه ليكواسيون دي سورس شالور. الوغ كون نجمع بيناتهم عندنا هذه وهذه كون نجمع بيناتهم شي يعطينا يعني جمعت بين لي كا ما جمعتش بين المعادلتين. هنا عندنا ريجيم بارمانون وعندنا با د سورس دو شالور.
Alors, j'en diront t carré sur diront x carré plus diront t carré sur diront y carré plus diront t sur carré sur diront z carré égale à 0. Donc, l'équation qui est une fonction x, y, z. نكملوا. نكتبوا هذه هنايا. Alors, diront t carré sur diront x carré plus diront t carré sur diront y carré plus diront t carré sur diront z carré plus que point. نشغلنا 1 sur صح que point sur lambda égale à 1 sur alpha diront t sur diront t. هذه tridimensionnelle. هنمشي ريجيم بارمانون. ريجيم بارمانون كي نقلعو هذه وهنا ريجيم بارمانون كي نقلعو هذه. الوغ هنايا ريجيم ستاسيونير كي نجبدو بروفيل دو تمبيراتور يعني لا ديستريبيسيون دو تمبيراتور نفترضو بلي رانا في الريجيم بارمانون. الوغ هذه راهي تريديمونسيونيل مونوديمونسيونيل. هنا هادو لي زيكواسيون اللي جبدناهم عندهم تسميه في تريديمونسيونيل. الوغ عندنا ريجيم بارمانون هنايا كو بوين سور لامدا هذه نسموها إيكواسيون دو بواسون. ديمونستراسيون تاعها كامله ونديرو ريجيم بارمانون تعطينا ليكواسيون دو بواسون. هنا كيكون عندنا با سورس دو شالور هنا عندنا إيكواسيون. هاد ليكواسيون نسموها إيكواسيون دو ديفوزيون يعني هذه فيها ديفوزيون تيرميك وتكون عندنا با سورس دو شالور. هاد ليكواسيون اللي تحصلنا عليها نسموها ليكواسيون دو لابلاس. الوغ هاد التسميه تاع هادو لي 3 زيكواسيون هادو نديرو لها لابلاسيان هي ديرون تي هذه en fonction de x égale à 0 يعني لابلاسيان نسموها إيكواسيون دو لابلاس. كيما هكا كملنا مع هادو نسمو كي رانا نخدمو في الاكس والايغريك والزد ودينا فوليوم إليمون دو فوليوم لا فورم تاعه سو فورم دان كوب نسموهم لي كوردوني كارتيزيان ولا لي كوردوني سيلندريك باردون لي كوردوني كارتيزيان ولا ريكتانغولار. الوغ هنا عندنا ايكواسيون واحده اخرى ايكواسيون دو ترانسفير دو شالور كوردوني سيلندريك. شعندنا هنا عندنا او كاري هنا عندنا ني غالطه سفيريك هنا ندرسو سفير ثم درسنا ميور ودينا إليمون دو فوليوم سو فورم دان كوب. هنايا ندرسو سفير. الوغ عندنا لي كوردوني سفيريك. هذه هي ليكواسيون دو شالور 1 sur r au carré diront sur diront r lambda r au carré diront t sur diront r هو le rayon plus g la chaleur générée ou la chaleur stockée. وهنا عندنا ليكواسيون دو ترانسفير دو شالور كوردوني سيلندريك. الوغ هنا ندرسو سيلندر وهنايا سفير 1 sur r diront sur diront r lambda r diront t sur diront r la chaleur générée وهنا عندنا رو سي بي diront t sur diront t minuscule. الوغ هادو لا ديمونستراسيون تاعهم تكون كيما هادو مي لي كوردوني هنا يتبدلو. في الاولى كان عندنا الاكس والايغريك والزد. هنا لي كوردوني يتبدلو. غادي ديمونستراسيون نديروها في الفيديو الجاي ان شاء الله ولا ندير ديريكت دي زيكزارسيس. الوغ المهم غادي نديرها لكم نحطها لكم هنايا في القناه هاد الديمونستراسيون تاع